Le 14 فيفري، يا يما على هذاك النهار، jamais ما راني رايحة ننساه. انا غير دخلت l'hôpital، شافوا الحالة تاعي، قالوا لي انت لازم نشدوك عندنا وحالتك راهي شوية معقده. ما حبوش يقولوا لي باللي تقصت من العمود الفقري تاعي، خافوني بالك نمرض، بالك complexe نولي نقول ما نمشيش. الحمد لله لقيت معايا ماما، لقيت معايا الاخت تاعي، دارنا، الزوج تاعي كامل. لهنا الحق الاخت باش نروح نوبيري. يا بنات شحال خفت، باش نقول لكم ما على بال بزاف. Finalement نجحت العملية وجا الطبيب تاعي وطمني وقال لي دوكا نوضي من الفشوش، راكي رايحة تقدري تمشي. الحمد لله درت 6 تاع les vis في ظهري، mais الحمد لله الدكتور اللي دار لي l'opération ما شاء الله، كما راكم تشوفوا دكتور الموشي، راني نجري وعلى بالي رايح يفرح بيا بالبزاف. اول حاجة شكرا ربي سبحانه، وثاني حاجة شكرا ليك يا دكتور الموشي، ربي يحفظك ان شاء الله.